السلام عليكم everyone، شحالكم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. Okay. So today, guys, we will talk about money. Yes, we will talk about money. باش نحكيو في الفيديو هذه على كيفاش تربح الفلوس عن طريق الفوتوشوب. اي نعم، عن طريق الفوتوشوب. الفوتوشوب مش متاع لعب وبرا، مش متاع bro نحلي شلاغمي، bro نحلي بدلي لون الشعر متاعي ازرق، bro نحلي بدلي لون زرقاء. No، فوتوشوب it's money. تدوير دولاب يا ولدي. حالتنا متعبة أصل في تونس، فوتوشوب يقال لعب. هذه النقطة هذه حبيت نوضحها لكل المشاهدين. Thanks for supporting me last video. باش نعطيكم 7 ways to earn money using Photoshop. Yes, using Photoshop. Photoshop it is. First ways باش تربح الفلوس من الفوتوشوب، تكتب tutorial، معناها write tutorial. كيفاش برهان يكتب tutorial؟ Okay، معناها عن طريق بال blogging. عندك site blog، يعني تكتب فيه tutorial كتيبه، معناها text مش فيديو، ولا freelance writing، معناها تخدم مع سيتات مشهورين تكتب فيها كيفاش تصنع هذيك كل étape معناها بال texte. هذه first étape. تعديو لل second method، second ways باش تربح الفلوس من الفوتوشوب، make video tutorial. كما قاعد انا نعمل في tutorial على الفوتوشوب، على الستراتور، نجم تشوف الفيديوهات اللي قبلهم عن طريق اليوتيوب، ونجم زاده نهبطهم، ولا انت تنجم زاده تعمل فيديو tutorial على الفوتوشوب، يا على اليوتيوب يا على اليوديمي، يوديمي معروف، يا على ليندا. هذوما three websites معناها تنجم تهبط فيهم ال tutorial نتاعك فيديو وتربح منهم الفلوس. نتعداو third ways اللي هي work as a freelancer. شكون ما يعرفش freelancer؟ عمو برهان، اش معناه freelancer؟ اول حاجه مانيش عمك، ثاني حاجه تنجم تدخل فيديو هبطته على freelancer كيفاش تنجم تربح فلوس من برشا سيتات واللي هما Fiverr، Upwork، 99 Design. Fourth way اللي هي create an art store. كيما تعرف برشا برشا رسامين فنانين معناها في الرسم يمشوا يعملوا معرض نتاع رسومات. احنا ال designers ال digital design، يعني كل شيء موجود في الويب. كان تعرفوا شي site اسمه behance.com اللي هو تنجم تحط فيه خدمتك كل، سواء carte visa، badge، affiche، اي خدمه خدمتها بالفوتوشوب تنجم تحطها في ميكي والعباد تشوف الخدمه نتاعك هذه كيفاش تصير. او ال méthode الرابعه. نتعداو الخامس حاجه اللي هي write a book on Photoshop. A book, yes, a book، يعني كتاب رقمي. كيفاش؟ كل شيء بالفوتوشوب، تخدم conception نتاع الكتاب بالفوتوشوب. ما نعرفش على شنو باش يحكي الكتاب نتاعك، امورك معناها. فهمت ولا فهمت؟ ولا تقول لي فهمت؟ اكيد ثم places to sell a book نتاعك كيما الامازون، كيما Scribd، كيما Smashwords، كيما ClickBank. هذوما des sites نجم تبيع فيهم الكتب نتاعك. تعداو سادس حاجه اللي هي participate in design contest. قول لي how باش نقول لك كيفاش، يعني تشارك في مسابقات نتاع design، شكون يخدم احسن لوجو، شكون يخدم احسن، لازمك تشارك فيهم. هذاك كيفاش تنجم تربح من المسابقات. Sinon كان معنا ما ثماش بحذاك événement ولا حكايه، تنجم تدخل اونلاين، تدخل فما des sites كيما Design Crowd، كيما Freelancer، كيما 99 Design، يعملوا في مسابقات وشكون اللي يربح فيهم. ان شاء الله تكون انت الرابح كان شاركت في واحد منهم. واخيرا وليس اخرا، سابع حاجه اللي هي طلع باش نقول لك sell Photoshop stuff and services. اش معناه؟ هاو باش نقول لك اش معناه. Stuff like what? Plugin Photoshop, like mockup, PSD, PSD template, stock vectors, stock photography، برشا هذوما كل stuff. حتى نحط stuff هذوما في ال description. Okay؟ شنو ما services you can provide؟ منهم photo retouching، معناها كيما برشا عباد تقول لي برهان نحب نحش نحب الشباب ونحب نعمل حوايج بهكا، يا لالا يا لالا. و photo editing. ولا logo design ولا branding ولا business card design ولا PSD to WordPress و many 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 برشا حاجات. هذه l'étape الاخرى باش تربح فلوس من ال Photoshop، وتو نهبط لكم في ال description best websites to earn money. صديقي، الانترنت مش للعب كهو. صديقي، الانترنت فيها فلوس، فيها تدوير دولاب، فيها اصحاب يجيبوا لك فلوس، معناها اصحاب معرفة، كما يقولوا معرفة الرجال كنوز. It's not like that. It's not like that. يعني مش تدخل scrolling Facebook، j'aime، partage، در شنو، ها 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 كهو. No. للي يهم الامر ننصحك تبع. وهكا نكون وصلنا لاخر فيديو. ان شاء الله تكون استنفعت بالفيديو هذا، وان شاء الله نكون انا وصلت لك المعلومه بالصحيح ومش بالغلط اكيد. و yeah، ما تنساش تعمل like، comment، share and subscribe. تلقى هوني هاي كانك جديد، كانك ماكش جديد ما تنساش تعمل تنزل على الجرس ولا كما نقول احنا للمنبه. و yeah، hope you enjoy this video. See you next time. السلام عليكم.